ال top منتجات من سيفورا، حضروا قائمة لانه هذول اكثر منتجات بنصح فيهم من سيفورا. ال Flawless Filter من شارلوت تلبوري. بشكل عام بستعملش primer، بس هذا اكثر primer بستعمله، اعطي glow كثير حلو للبشره. هذا ال Real Flawless Foundation من لورا ميرسيه، فيش احلى من هيك foundation، flawless على الوجه مثل ما بيحكوا، خفيف، glowy شوي، بس في نفس الوقت بينفع للبشره الدهنية. concealer اغرمت فيه كمان مرة، ال Too Faced concealer. شخصيا بحطش كمية قليله، بحط اكثر شوي وبطلع flawless تحت العين. السيدو برونز، فيش احلى من هيك، حتى بس تدمجوه ببين طبيعي كثير على البشرة. تقريبا عم بستعملهم كل يوم. Cream blushes بهبلوا من Makeup by Mario، كثير سهلين للدمج وحلوين على البشرة. Powder تاعت Huda Beauty ألف مرة حكيت عنها، انا بستعمل درجه كب كيك، تحت عيني قطعه واحدة. كمان loose powder بحبها كثير، One Size translucent powder، عمل لي بشرتي حرفيا flawless. ال blushes وال bronzers وال highlighters وكل منتجات الوجه من Hourglass مش من هذا العالم. المنتجات هون فيهم glow اللي بخلي الوجه كثير glowy و soft. انا بنصح تشتروا palettes لانه بكثير اوفر لكم. اكثر eyeshadows بالنسبة لي بيسووا سعرهم هن تاعون باتريك تا. هون اشي غير عن كل eyeshadow استعملته فوق عيني. دمج ال pigment كيف بظلوا فوق العين لفترة طويلة. ال crystal reflector من Makeup by Mario، بدكم هاي اللمعة فوق العين جربوهم وشوفوا ما احلاهم. هذا الايلاينر من بنفيت بسطل، كثير سهل للاستعمال. قلم التخطيط تاعون Rare Beauty كثير ثابتين وكثير حلوين على الشفاف، خاصة درجه وايز. واحد من ال top glosses عندي هن ال Tarte lip plumps، بنفخوا الشفاف، ببينوا الشفاف ملانات، وكل الالوان حلوة. احسن مثبت مكياج في العالم هو من One Size، خلي المكياج ثابت لايام. اذا بدكم كمان فيديو اكتبوا لي.